مسألة أخرى وهذه نأكد عليها، القاد في بيت ربي، القاد في بيت ربي. دوكا شوفوا بيناتنا واحد مسكين مسافر الله غالب عابر سبيل ما يقدرش يخلص 400,000 لوتيل، راح خبى روحه في كاس جامع والقد، هذا واحد ما يهضر عليه، هذا يجوز له، بصح يخبي روحه ماشي يجي يتوعى في قاعة الصلاة يروح يتخبى، هذا ما نهضروش عليه. انا نهضر على سكان جيران المسجد. شفت واحد الجامع الناس طايحه تقول معركه، شفتوا معركه بين المسلمين وطايحين كاع في الارض، والله بدينا نمشوا هكذا، بدينا نمشوا خايفين نقيسوهم راقدين في الجامع، ومن بعد واحد قستو شويه في يدو قال ما راكش تشوف قدامك انت، ما راكش تشوف راني راقد. الله اكبر، يا الله اكبر، حنايا اللي جينا نصلوا ولينا نحوسوا بلاصه وين نصلوا، ما راكش تشوف. نزيد لكم اكثر من هذا، شفت مسجد يجوا يرقدوا في الجامع يجيبوا معهم خايد مديور مخده هكذا، سيدي داخل بمخده تحت يده داخل ويحوس كوام ويعطيها برقده، وكي يرقدوا هاك تعرف احنا كي يرقد يبدا يشخر، وتصوروا جامع فيه 40 واحد راقد وكاع راهم يشخروا وانت روح صلي. الله اكبر، هو خط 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 خط، واش من الصلاه، واش من الخشوع، واش من التوبه، واش من الاستغفار، وين راهي هذه؟ يشخروا في بيت ربي او يشخر، والكارثه وين راهي؟ الكارثه الاخرى او راقد في 7 نومه وراهو يشخر، ومن بعد غير تجي وقت الصلاه العصر يحل عينه يدخل معاهم الله اكبر، ما يروحش يعاود الوضوء. يا الوضوء تاعك باطل، انت راك بطلت صلاه تاع الناس وبطلت صلاتك، لان لازم تتوضا. اللي يرقد النوم الثقيل لابد ان سيبوا يدخل مع الجماعه. نقول لكم علاش ولاو يحبوا يروحوا يرقدوا في الجوامع. من نهار داروا لهم كليماتيزور اخر طراز كليماتيزي، تصور جامع كليماتيزي، الزربيه قد هك تقول هي دوره تاع كبش تاع الجلفه قد هكذا، وبيبان داور ما دوك لي زور تاع باش الجامع بارد، ما لنا صابو غدا يروح يوقد في بيت ربي. لا يجوز النوم في بيت الله، لا يجوز. على اني نقول لا يجوز، او كاين تصيبوا فتوى تقول لك يجوز، هذوك العلماء اللي قالوا يجوز هذا واحد عنده سبب او ظرف من الظروف كما قلنا عابر سبيل، صارت له مشكله، بابا حوزه من الدار، حاجه صارت هكذا ما كاش مكان، راح تخبى مور عرصها ولا وخبى راسه قد الله غالب لا شيء عليه. ولكن باش تتحول الى ظاهره تاع قاعد في بيت الله، حتى ولاو الناس يقصروا يقول له خويا وين نروحوا نجيبوا القيلوله، يقول له نروحوا نجيبوها في الجامع فلاني، يقول له الجامع فلاني ما فيهش كليماتيزور ما نقدرش نرقد انا، انا يعجبني الجامع فلاني، عباك بلي جابوا كليماتيزور اخر طراز، هيا نروحوا. كي ولات الناس تدي مخايد الجوامع ويحوسوا على جوامع كليماتيزي، هنا يولي النوم في بيت الله حرام. بلا ما نزيدوا نحكيو بلي كاين اللي يقول في بيت ربي وينوض على جنابه، وكاين اللي يعني يوقع منه ما يقع من النائم عاده، وكاين اللي يبدا يهتف، كاين ناس يكون راقد يبدا يهتف يهضر كلام على زوجته على اولاده، وما تعرف كاع لمن يبدا يخلط في بيت ربي. والله يا جماعه اتقوا الله، بيت ربي هذه للعباده، وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا.